شكون بغات بحال هاد الخلصة 11223 درهم بلا بيع بلا شراء وبالدليل؟ بزاف ديال الناس كيقولوا لي ما يمكنش تخلصي هاد الخلصة وانت ما كتبيعي ما كتشري. البنات انا ما كنبيع ما كنشري، وعندي هاد الخلصة فقط كنخدم على التسويق الشبكي. كيف ما كتشوفوا ها هو الاسم ديالي امينه الكانوني، رقم التليفون ديالي 06 48 81 44 51. الا لاحظتوا النقط الشخصية، شنو كتعني النقط الشخصية؟ هما الطلبيات اللي كنخرجوا من الشركة. عندي 0 نقطة، يعني ما مخرجه حتى شي طلبية، وفي نفس الوقت عندي الخلصة ديالي. كيف ما كتشوفوا هي صافي المكافاة. الشركة الوحيدة اللي ما كتفرضش عليك تخرجي طلبيات هما شركة ماي واي. شركة ماي واي كتقدري تخدمي فيها بلا ما تبيعي بلا ما تشري. بغيتي تبيعي راه كتضاعفي الارباح ديالك، ما بغيتيش تبيعي ما كانش بامكانك تبيعي كيمكن لك تخدمي في حالي كيف ما كندير حتى انا في التسويق الشبكي، والحمد لله عندي خلصه زوينة منها. تقدري تخدمي حتى على الشيكات à part الخلصة الشهرية، عندنا مرة في العام كنحققوا فيهم شيكات وشركه كدير لنا حفل وكناخذوا الشيكات اللي حققنا. اللي بغات تلتحق بالفريق ديالي مرحبا، غادي نخلي لكم الرقم الواتساب ديالي على الشاشة. نتمنى ان شاء الله تدخلوا عندي الواتساب، وغنخلي لكم الرابط ديال الواتساب في صندوق الوصف. تدخلوا عندي الواتساب ونشرح لكم.